السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم ايه؟ يا رب الفيديو يشتغل. المهم، آم، نفسي كنت اوريكم زي ما الناس بيعملوا، يكونوا مثلا مصورين فيديو ومخلصينه ويروح ايه جايبين حاجة كده اكشنات او مش عارفة ايه اخر التصوير او اول التصوير، ما معرفش. هما ليهم حاجة بيعملوها. ان شاء الله اتعلمها، او حد لو عارف يعني يعلمني. انا بقبل التعليم من اي حد، اني بحب اتعلم. المهم النهارده هنعمل حاجات هي اتعملت على اليوتيوب، بس انا يمكن ما عملتهاش. ليا فتره في البيت، فقلت النهارده هعملها. صينيه بتنجان باللحمه وبطاطس باللحمه، وهنحط عليها الجبنه الموتزاريلا، وهنعمل ايه دبابيس فراخ، وهنعمل ايه تاني مكرونه بالصوص بتاعنا الابيض. ماشي، هنمشي معانا خطوه خطوه. آه قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا زي ما احنا متعودين، نوحد الله لا اله الا الله محمد رسول الله، ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. انا طبعا اكيد نفسي سخن، النضارة كل شوية ايه اتعفر عشان نفسي. فربنا يلطف بنا جميعا يا رب، ويبارك لنا في نظرنا جميعا يا رب، ونظر جميع الأمة الإسلامية وغير الإسلامية والطائفات التانية إن شاء الله بمشيئة الرحمن. نستغفر الله ونستغفره ونتوب إليه. نبدأ الشغل بتاعنا بقى. نبدأ يا حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. نوطي الكاميرا شوية عشان احنا ايه عايزين الحلل بتاعتنا تبان. دي الحلة اللي هركب فيها الفراخ. هنسمي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين طبعا اتولع عليها مش كده. هنجيب زيت. انا النهارده مش عايزه احط لا سمنه ولا زبده عشان البرد والكلام ده، فمش عايزه. حطيت شويه زيت. طيب يا حاجه حطيتي. اخليه طبعا يسخن شويه واشوف الحله التانية اهي. الحله دي هسلق فيها المكرونه، بس هحط فيها ايه، هحط زيت عشان المكرونه بتاعتي ما تلزقش، واحط شويه ملح. عايزه تحطي كمون حطي، ده اختياري يعني. انا بحط ايه ملح. في ناس بيحطوا كمون. كمون ممكن في اللهم صل على حبيب الله عليه الصلاه والسلام في الكرنب. وحطيت طاسه الزيت، يا رب تبقوا شايفينها اهي عشان تسخن. لسه ما سخنتش. اللي هتسخن معانا اول واحده هي ايه، زيت. بدأ صوته يطلع اهو. انا معاكم. طبعا معايا 8 دبابيس غسله اهو، الليمونه عليها اهو غسلاها، المفروض مصفيه الميه، بس انا قلت خلي الليمون. نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. سامعين الطشه اهو. تسمين الدبابيس بتاعتنا حلوه قوي. الحمد لله يا حبايبي. اهو عملنا لها بصل، عاملاه ايه هلال. في ناس بتسميه يعني على حسب تسمينات، انا عاملاه كده اللي هو الهلال بتاعي. عايزه انت تعمليه بصل عادي اعمليه، مش يعني مش هيحصل حاجه. هروح حاطه البصل وحاطه الملح. ماشي، انتوا بصوا للاخر قولوا الحاجه بتعمل ايه، فبصوا لي للاخر. ماشي يا حبايبي. وفلفل الاسمر بتاعي ماشي، واهم حاجه الكزبره. ماشي، واروح اغطيها. غطيتيها يا حاجه؟ غطيتها. عايزاها بقى ايه الريحه تطلع بقى. وبعد كده الميه بتاعتي سخنت بتاعت المكرونه، يا رب تبقوا شايفين.
ميه المكرونه سخنت، هفتح كيس. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. اديني توته والله مش ايديا. حط عليهم توته. نعمل 3 اكياس مكرونه كده، مكرونتي نجربها. حبايبي انا بشوف ناس بيجيبوا ده كده عشان وبيدوسوا عليه ويضحكوا عشان تطلع لهم غمازه. يعني ليه غمازه واحده بس؟ قولي لهم السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي، اخباركم ايه، عاملين ايه، وحشني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ وحشتوني جدا. استنونا بقى في التحدي اللي ماما بتعمله، عشان انا بصراحه بطني بالصوصو يا ماما. انجزي جعانه. انت بتقولي انا بقعد سنتين في الاكل. اهو. سيبي ربنا على يخليكي ايدك ساعة. لينا. ربنا يخليكي لينا يا ماما. طبعا انا عامله البطاطس اللي هي ايه المبحوره دي، عاملاها باشكالها اهي على حسب اللي انت دي هحشيها لحمه مفروم، وهنشوف هنعمل ايه. اهو الفنجان بتاعنا اهو اهو. هعمل معاكم واحده علشان تقول الوليه دي شربتنا. لا هعمل معاكم واحده اهو. انا مقشره عامله لي واحده نسمي الله اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي اللي بيتعلموا اهو، البطن بتاعتها بتطلعيها كده كده، بتقوري بالراحه، براحتك قوي، مفيش حد بيجري وراكي. بتقوريها بالمعلقه، بمقوره عندك بتاع الحاجه دي اهو. تقوريها بتخليها ايه، بتخلي فيها شويه صغيرين طبعا، مش هتقوريها جامد قوي يعني اهو. بص ازاي اهو. عايزين البطاطس، خلي في واحده كمان بتنجان اهي. البطاطس بتتعمل نفس البتنجان بالظبط اهو. يا رب تبقوا شايفين. انا عايزه اوطي الكاميرا على ايدي، معلش تحملوني شويه بس عشان حبايبي اللي هم ايه سنه اولى طبخ. هتقولي مثلا البتنجانه هتوسع مني هتتفلق مني والكلام ده، لا خليكي جريئه واعملي مره واثنين وثلاثه. ماشي يا حبايبي اهو اهو. ماشي يا حبايبي. بفضل اطلع اللبه بتاعتها اهو، شايفين اهو. انا طلعتها اهي، شايفين ازاي اهي. يعني ايه يعني اغنى من هو ما كسب؟ طب دلوقتي هنيجي على الطاسه ونشوف. ثواني يا توته اهو. لسه هعملها دلوقتي، بس اقلي البطاطس. هحط البطاطس بتاعتي هقليها. هتقلي البطاطس بتاعتك كلها اللي انت عملتيها. هجرب معاك واحدة بطاطس. حاضر حاضر حاضر. هنعمل الاثنين. بصوا اهي واحدة بطاطس هقشرها اهي، نقشرها. بصوا انتوا ها تعالوا نشوف معلش هوريكم انا بس ايه، لازم يبقى نظري. شموا الريحة بقى، شموا الريحة وقولولي الله يا حاجة. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. انا حطيت البهارات كلها وبصلي، لان انا لا عايزه شوربه ولا عايزه حاجه، عايزه الدبابيس بتاعتي تاخد على حاجه. هقول لكم انا هعمل فيها ايه. ماشي يا حبايبي، خليها كده بقى مع نفسها ونشوف البطاطس بتاعتنا هنعمل فيها ايه. هقشرها وارجع لكم. ماشي يا حبايبي
بصوا انا قشرتها. هتيجي من هنا بصي تعملي كده اهو. يا رب تبقوا شايفين يا حبايبي. قولوا لي يا حاجه احنا عايزين نشوفك، نشوف ايدك بتعمل ايه اهو. البطاطس طبعا اللي بتطلعيها والبتنجان اللي انت بتطلعيه ايه هعمله حاجه معاكم دلوقتي وهنشوف هنعمل ايه. ماشي يا حبايبي. خدي كمان قوري ايه اهو. دي البطاطس كمان الصغيره اللي جايباها انا. بسم الله الرحمن الرحيم. معلش علشان فصلت اهي. جبت واحده تانية وعملتها. قلت الباب عندي ايه فصل، الباب بيرن كان. معلش هحطها اهي وهنجيب واحده تانية عشان ما تقوليش طنط بتزوج منا. بصي يا حبايبي اهي على حسب حبايه البطاطس اللي عندك لازم تبقى ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. بس ما ترققهاش جامد اهو. اهو يا حبايبي. يا رب تبقوا شفتوها معايا. بحاول ان انا اخد ايه عشان ما تبقاش مليانه. يا بسم الله اهو. بصوا على قد ما تقدري بس ما تاخديش لتحت قوي عشان ما تتكسرش منك. بصوا اهي المكان اللي تقدري تحطي فيه الحشوه تحسي ان ايه الحشوه بتاعتك ايه هتسكت في هتقعد في المكان ده. ماشي يا حبايبي. فبحطها تتقلي. طبعا البتنجان اللي بيزيد قبل ما يسمر بسرعه بتروح مخرطاه. هنشوف هنعمل ايه يا حبايبي. المكرونه دلوقتي بتاعتي ايه استوت. هشيلها ماشي لان انا مش عايزاها ايه مش عايزاها ايه. قولوا معايا يا حبايبي حبايب قلبي حبايب قلبي وقولوا معايا. مش عايزاها تاخد سليقه زياده يعني عايزاها ايه سليقتها علشان ايه هنعمل الصوص بتاعها. خليكم معايا. دلوقتي انا حطيت الايه حطيت السمنه بتاعتي حطيتها يا رب تبقوا شايفين. حطيتها هنا علشان اعمل البشاميل. مش بشاميل الصوص بتاعه هو شبيه للبشاميل شبيه لايه للبشاميل. البطاطس بتاعتي بدأت تتحمر اهي. عايزاها تتحمر تستوي تاخد ستوانها الحلو كده. ماشي يا حبايبي. هحط الدقيق. حطي على حسب ما انت عايزه. بسم الله الرحمن الرحيم. معلقه 2 3 4 لو عزت تاني ماشي. هقلب بقى مع السمنه بتاعتي. الزبده انا حاطه زبده مش سمنه فطبعا لسه ما سحتش اهي. عايزه الزيت بتاعي ايه يتحمر علشان ايه متبقاش مكعبه. بس الزبده تسيح فيها اهي. هنفضل كده نشوف كده. طبعا لازم ايدي تبقى هنا وهنا وهنا. الفراخ بتاعتي حطيت لها كوبايه ميه بس بتهيألي انا ما كنتش فاتحه الكاميرا. حطيت لها كوبايه ميه زي ما قلت لكم انا مش عايزاها ايه. الحله دي عندي ايه البتنجان
والبطاطس القلب اللي انا خدتهم. عايزه ايه؟ اشتغلهم بقى. عايزه اشتغل التوته اللي هنا، عايزه اشتغل احمر الحاجات دي، احمرهم بقى، اخليهم يتحمروا في الزيت علشان هنشوف هنعمل فيهم ايه. احنا مش هنرميهم، دي الزبده يا ماما، سيبيها هي هتسيح، بس قلبي كده، قلبي هي هتسيح كده، قلبي هي تسيح مع السمنه. خليها في حته واحده. انا هروح اشوف طيب ماشي. هنشوف طبعا الباذنجان اللي احنا حطيناه اهو لسه بيتشوح، شايفين بقى. انا اخلي ايه الزيت يسخن هو والبطاطس القلب اللي انا طلعته ايه، عايزاه بقى يستوي، عايزاه ايه يستوي بس على نار هاديه زي ما هو عايز، يعني ايه علشان احط التوابل بتاعتي وحاجتي، مش هحط عليه اي حاجه لا طماطم ولا بصل عشان ما ينزش ميته عليه، انتوا فاهمين؟ عايزاه يستوي. طبعا هنقفل عليه الحله ونشوف الفراخ بتاعتنا. الفراخ بتاعتنا طبعا قربت تستوي اهي اهي اهي، شايفين منظرها ازاي جميله جدا. خليها تشرب بقى الشوربه بتاعتها خالص، ميتها دي تشربها خالص. ونشوف البطاطس بتاعتنا بعد كده. هنطلع البطاطس بتاعتنا اهي اتحمرت الوش اللي انا عايزاه اهو، شايفين يا حبايبي؟ هجيب صينيه لغايه ما ياخد شويه كده وهنزله وهحط البتنجان. طبعا هنزله في البطاطس في الصينيه اللي انا ايه ان شاء الله مشيئة الرحمن احط فيها الحشوه بتاعتي. هرص طبعا كده رص عادي. هو الحمد لله كده استوى ماشي يا حبايبي. واللحمه بتاعتي اللي انا هعملها تصيب اللحمه هنعملها مع بعض دلوقتي، احنا عملناها قبل كده بس انا هعملها تاني برضو عشان خاطر حبايبي. هنرص الحاجه ونرجع تاني. كده طلعنا البطاطس كلها، هحط البتنجان بتاعي برضو يتقلي. بسم الله الرحمن الرحيم. في حبة بطاطس لسه ما اتقلتش، هنقليه. وطبعا هنحط الصينية واجهز الحشوة طبعا بتاعتي، بس ايه لما ايه البوتاجاز بتاعي يفضى. انتوا شايفين مليان ازاي؟ ربنا يسهل كده ونشوف الدنيا فيها ايه. هنقلي البتنجان ونشوف ورانا ايه تاني. كده توته بتحرك البشاميل. حطيت الصويا صوص والبتنجان بتاعنا اهي مايونيز. كده البتنجان بتاعنا اهو استوى. هنحط ايه بقى؟ مش استوى يعني اخد نص ستوان. هنحط ايه؟ البصله بتاعتنا، بصله صغيره عايزه تحطيها حطيها، بس انا ايه عشان تدي طعم هتاخد برضو ستوان معاها. وايه كمان شويه فلفل اخضر، شويه فلفل اخضر يا حاجه اهو، شويه فلفل اخضر. هتعمليها زي طريقه ايه؟ نعم هنعمل هنسيبها بقى مع بعض كده. هنقفل عليها الحله لغايه البصله بتاعتنا ما تطرى شويه. لا ده مش الغطا بتاعتنا. طبعا ثواني. طبعا كده البشاميل بتاعي لسه ما تقلش، انا عايزاه يتقل يفور ويتقل، فاهمني؟ هو مش هيبقى زي البشاميل، لا هيبقى الصوص اللي انا عايزاه. هحط عليه ميكس جبن بس شويه كده، هحط عليه ميكس جبن، هحط معلقتين او 3 هيدي طعم رهيب ليه. ولو في عندك جبنه مثلثات، في عندك مايونيز حطي، يعني انا في عندي مايونيز برضه هحط عليه، بس لما ايه احس البشاميل بتاعي ايه تقل شويه او الصوص اللي انا عايزاه تقل شويه، معلش عشان احنا متعودين على كلمه البشاميل. عشان يبقى الصوص اللي انا عايزاه لازم طبعا تحركها. انا هحطها على نار هاديه وكده، فطبعا لازم هنشوف هنعمل ايه. شوف الباذنجان بقى يا جماله يا جماله، يا سلام، يا لهوي على الباذنجان ريحته
ريحته رهيبه رهيبه. انا لسه ما حطيتش توابل كمان. هنزل بايه؟ بشويه الطماطم حبيبتي. شويه ايه؟ طماطم حبيبتي. الله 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 عليك يا حاجه. الله الله. هنيجي بقى بايه؟ عشان الطماطم ملهاش روح، على طول بتاخد النار وتتعصر، وانا مش عايزاها ايه. هحط الكزبره والملح بتاعي اهو. حطيت ملحي والفلفل الاسمر بتاعي وشويه الكمون. عايزه تحطي بابريكا، ثوم باودر، بصل باودر، اللي انت عايزاه حطيه. انت عارفه ايدك فيها ايه. ماشي يا حبايبي. ونقلب بقى، نقلب نقلب. نسيبه دقيقتين كده علشان انا مش عايزاه يلزق في قاع الحله. يا جماله يا جماله يا جماله يا جماله. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. ايه الحاجة اللي كانت ممكن نرميها؟ لا ما نرميهاش، استغليناها اهي. استغليناها في يا حاجة. طلعنا قلب البطاطس وقلب البتنجان وحمرناهم، والصوص بتاعنا اهو بدأ يتقل، وحمرناهم وعملناهم طبق جميل. ممكن بقى تحشي بيه كمان. احشي بيه وتحط على وشه جبنه موتزاريلا رهيبه وتحطها في الفرن بقى. ما اقولكيش انسي. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بدأ بقى الصوص بتاعنا ايه ياخد، وهنشوف النتيجه ايه. دلوقتي الصوص بتاعنا ثواني يا توته. هحط عليه ايه؟ شويه من مايونيز يا حاجه. مايونيز بيبقى طعمه رهيب. جربيه وشوفي. طعمه بيكون رهيب يا حبايبي، بجد طعمه بيكون حلو. هحط ايه طبعا؟ هحط الجبنه الموتزاريلا بتاعتنا الجميله. هحط معلقه على قد ايه. يبقى انا هحط ايه؟ شويه جبنه موتزاريلا يا حبيبتي. دي ايد ماما مش ايدي اللي ماما عملت. معلش سوري. حطي تاني ماما. حطيت كتير كفايه. دي ايد ماما طبعا اللي بتشاور. ليه هم مش عارفين يعني اذا كان ايدك ولا ايدهم؟ ايوه. انت بتضحكي عليهم ليه؟ البت دي عروبه اهو. حطي كمان ماما عشان هي متلجه مش عارفه اطلع منها حاجه. المفروض كده مطلعاها من شويه، المفروض فكه كفايه كده. بيكون طعمها حلو قوي، بيكون طعمها رهيب. طبعا انا حاطه الجريلا. عايزه اعمل ايه؟ عايزه اعمل الحشوه بتاعتنا. يبقى اطلع اللحمه المفرومه بتاعتنا اللي بنجيبها ونشوف هنعمل ايه. انتوا معايا اهو خطوه بخطوه. نسمي الله. هي عشان متلجه طبعا هتفك كده. بسم الله الرحمن الرحيم. كده بس ايه عايزاها ايه. انا كنت عايزه اجيب الطاسه الصغيره بس قلت لا هتطلع ايه. ايوه كده. طيب دلوقتي هو انا فاتحه ولا لا؟ فاتحه انا افتكرت ان انا قافله. طب ثواني بس ثواني. حطيت كده. دلوقتي هي تقلت التقل اللي انا عايزاه. هحط المكرونه بتاعتي. افصل. حط المكرونه كده. بنحط المكرونه حسب دماغك يا توته. شايفين حط المكرونه اهي علشان ايه نشوف خطوه خطوه. وبقلب المكرونه بتاعتي وهنشوف الفينش الاخير فيها. الصوص كله بتاع الايه اللي انا عاملاه. شايفين الحلاوه ازاي؟ شايفين الجمال. توته عمال بتقول لي طلعي لي، بقول لها لا عشان ايه التحدي اللي هنعمله بعد الفيديو ده. ماما طلعت اللسان. طيب اصلا طبعا انا شوحت اللحمه اهي زي ما انتم شايفين. كله ايه
على عينك يا تاجر. انا فصلت الفيديو كذا مره، بس ايه في التوقيت اللي انا شغاله فيه، يعني ما اقعدش مثلا ساعه ولا نص ساعه، لا انا كل وقت يمكن اخد ساعه ونص حاجه كده يعني. هجهز حاجتي اللحمه بتاعتي وهقول لكم هنعمل ايه فيها تاني. هحط بهاراتي دلوقتي قدامكم. طب نحطها قدامكم. هحط الكزبره طبعا، نحط الكزبره بتاعتنا. انا بحب الكزبره قوي، بتخلي ريحه الحاجه جميله جدا. وذره كمون او معلقه صغيره كمون، بلاش ذره عشان تقول ايه اللي زر ده، لا نحط ايه شوية وشويه فلفل اسمر. يا جماله يا جماله على الفلفل الاسمر ده احلى حاجه انا بحبها. وهحط شويه ايه يعني ايه ربع معلقه كاري. ماشي يا حبايبي، عايزين تحطوا جنزبيل، عايزين حطوا اللي انتوا عايزينه. انا كنت نفسي اجيب فلفل اخضر بس انا عندي شطه، فهحط معلقه شطه بسيط. هنحط معلقه شطه بسيطه كده، شطه من اللي عندي بس معلقه صغيره عشان توته ايه. لا حط معلقة كبيرة دول مش عايزه الدنيا تولع، بس ما تولعهاش قوي ها. وطبعا حطينا حاجتنا كده. هنشوف الفينش الاخير. هنحمر الفراخ. طبعا بحمر الدبابيس بتاعتي اهي، بحمرها في الزيت كده. انا خلصت. هحط الصواني، صينيه البتنجان باللحمه المفرومه بالخلطه اللي انا عملتها بتاعه البتنجان، قلب البتنجان بالبطاطس بالبصل بالطماطم، وهحط عليهم جبنه موتزاريلا. وهنشوف الشكل الاخير ان شاء الله باذن الله قبل ما نقفل. كده خلصنا الفراخ بتاعتنا الدبابيس، حمرناها، وهنشوف هنعمل ايه تاني. وحبايبي ده الفينش الاخير. بصوا شكل الاكل يفتح النفس، وحتى البطاطس باللحمه المفرومه والخلطه اللي ماما عاملاها شبه البيتزا بالظبط. عاوزاكم تجربوها، دي طعمها حلو جدا. انا دقت حته منها، والبطاطس طعمها رهيبه جدا، والمكرونه بالصوص الابيض طعمهم رهيب رهيب رهيب. انصحكم تجربوه. حبايب قلبي، انا النهارده وقفت وتعبت. عايزاكم بقى تشجعوني بلايكات وكومنتات وحط اشتراك. بس قبل ما نمشي زي ما احنا متعودين نقول ايه؟ وحد الله، نوحد الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، ونستغفر الله نستغفره ونتوب اليه، ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. يا ريت كومنتات يا حبايبي. انا فاضل لي شهر واحد بس وعايزه قناتي تتفعل. ارجوكوا فعلوا الجرس كتير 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 بجد. انا فاضل لي شهر 12 بس وبعد كده هبقى كملت السنه، فعايزاكوا تشجعوني وبجد يعني تقولوا لي يا حاجه قومي تنشطي اخواتك جنبك، اولادك جنبك، حبايبك جنبك يا حاجه. بالله عليكم شجعوني على قد ما اقدر، وانا على قد ما اقدر هعمل لكم حاجات اللي اقدر عليها هعمله باذن الله. توته هتقفل معاك الفيديو. وبس كده. متنسوش اللايك وسبسكرايب، اشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. فيديوهات توته اعتبروا الهام. ويا رب يكون الفيديو بتاع النهارده عجبكم، والروتين كمان عجبكم، وانصحكم تجربوا الاكله دي رهيبه يا جماعه. بس كده متنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. باي.